السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. لا فيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون على الانصياع. شنو هي الانصياع؟ شنو هما لي كونديسيون داكسي؟ شنو هو الدوسي دو كونديدا؟ شنو هما لي ماتيير بريباري بار لو كونكور دادميسيون؟ اي حاجه على الانصياع تلاقوها ان شاء الله في هذا لا فيديو. Concours d'admission en deuxième année ingénieur de l'État 2019 et 2020. Donc, l'INSEE, c'est quoi l'INSEE؟ l'INSEE, c'est un institut national de statistique et économie appliquée. المعهد الوطني للإحصاء والاقتصاد التطبيقي. هاد الانسي شكون اللي كيدخل ليه الناس اللي عندهم ليسونس ايكونومي و ليسونس سيونس ماتيماتيك انفورماتيك. هما الناس هاد الناس هما اللي عندهم الحق انهم يدخلوا للانسيا. بالنسبه للدوزيام اني انك دوز كونكور دادميسيون اون دوزيام اني، يعني كدير لانتيغراسيون اون دوزيام اني ديال لينسيا، يعني كتلتحق بالناس اللي ديجا كيقراو في لينسيا من العام الاول. دونك لينسيا في دوزيام اني كتقرا 2 اني كتخرج مهندس دوله. كي بحال انك شاد ديبلوم ديال 5 سنين، انك قريتي عندهم 5 سنين ديال مهندس دوله، حيت المهندسين كيقراو 5 سنين وكيتخرج مهندس. بالنسبه للكونكور دادميسيون كتقرا عامين وكتخرج مهندس دوله، من بعد كتشد ديبلوم ديال لينسيا. L'INSEA a organisé le 6 juillet 2019 un concours pour l'admission en deuxième année de formation des ingénieurs de l'État de l'INSEA dans les filières suivantes. بالنسبة للإنسيا كاين فيها 5 filières principales. 5 filières ابار على لا بروميير اني، زايدين 2 filières ديال لا بارتي ديال لافورماتيك اللي تزادوا هاد العام. بالنسبه انا كنهضر دابا في هاد لا فيديو ان شاء الله نهضر لكم غير على لو دوزيام اني، وغنحط لكم بارتي الثانيه على لا بروميير اني ديال الإنسيا بالنسبه للناس اللي غيديروا بروميير اني. بالنسبه لي فيليار اللي كاينين عندنا في لينسيا، عندنا 5 فيليار. عندنا ستاتيستيك ايكونومي ابليكي. لا دوزيام فيليار عندنا ستاتيستيك ديموغرافي. لو troisième فيليار عندنا لافورماتيك. لو quatrième filière recherche opérationnelle et l'aide à la décision. Enfin il y a la filière actuariat et finance. هاد لي فيليار هما اللي كاينين في لينسيا، كامل هما مرتبطين بسيونس ايكونومي، وكاينين دي موندي كيتقراو اون سيونس ماتيماتيك. دونك الناس اللي انهم اللي بغاو يدخلوا يدوزو كونكور ديال لينسيا غيكونوا ناس سيونس مات اي سيونس ايكونومي، هما اللي عندهم الحق، حيت لي ماتير اللي كيتحطوا في 2 ماتير، لي ماتير ديال سيونس مات اي ماتير سيونس ايكونومي. Les critères de présélection au concours. L'admission en deuxième année se fait par voie en 2 concours ouverts aux candidats satisfaisant aux critères suivants. بالنسبه لي كونديسيون داكسي، يعني الشروط اللي خصهم يتوفروا فينا باش نتقبلوا في الانسيا في الكونكور ديال الانسيا اننا ندوزو ان تيست اكري. خصهم يتوفروا فينا هاد لي كونديسيون. اول كونديسيون pour le titulaire licence en système LMD en sciences économiques ou en mathématiques au diplôme reconnu équivalent dans un filière mathématique. بالنسبه لهاد الكونديسيون كيقول لنا الناس اللي قراو في السيستم الجديد ديال ال ام دي، يعني السيستم الجديد هو انك كتشد ليسانس في 3 سنين. 3 سنين يعني خصك تكون شاد ليسانس في 3 سنين و avoir obtenu pour au moins 4 semestres en moyenne supérieure ou égale 12. دونك انك تكون شاد ليسانس في 3 سنين في سيونس ايكونومي ولا سيونس ماتيماتيك ولا ديبلوم reconnu équivalent filière ديال سيونس ماتيماتيك. لي سيونس ماتيماتيك فيها بليزيور سبيسياليتي. المهم هنا ما حددوا ليناش اين سبيسياليتي، قالوا لنا غير سيونس مات. دونك راه كاينه سيونس مات انفورماتيك، سيونس مات ابليكي. دونك هنا ما حددوا ليناش، حددوا لينا غير سيونس مات، يعني توت لي فيليير ايتي اكسبتابل. هنا ما حددوا ليناش اين فيليير بالضبط، قالوا لنا غير سيونس مات. اي سبيسياليتي يقدر، يعني اي سبيسياليتي راه مقبوله، غير شرط انه يكون انك شاد ليسانس في 3 سنين. يعني ما فيتش السيستم الجديد، يعني ما فيتش انك شاد ليسانس في 5 سنين ولا 4 سنين، هذاك راه ما غاديش تقبل. الا كنتي كتقرا السيستم الجديد راه ما غاديش تقبل، خصك تكون شاد ليسانس في 3 سنين و avoir obtenu pour au moins 4 semestres un moyen supérieur ou égal 12 sur 20. دونك هنا الكونديسيون الثاني انك تكون شاد انك تكون فاليدي لي سيمستر كاملين، ولكن يكون عندك 4 مونسيون. يعني 4 مونسيون يعني تكون حنا كنقراو من اس 1 حتى لاس 6. دونك على الاقل تكون شاد 4 سيمستر سي بيان ولا تري بيان. المهم هما ما كيهمهمش شحال، المهم غير تكون عندك هذيك اسي بيان، على الاقل تكون جايب 12 يا واقفه يا فايسها.
جبتي باسابل راه ما غاديش يقبلوك. المهم خصك على الاقل تجيب 4 سيمستر او موين مونسيون اسي بيان. وبالنسبه كاين ثاني كونديسيون اخر بالنسبه pour les titulaires diplôme avant le système LMD en sciences économie ou sciences ou licence sciences mathématiques. هنا الناس اللي شادين ليسونس في 4 سنين حتى هما مقبولين اللي قاريين في السيستم القديم، سواء في سيونس ايكونومي سواء اون سيونس ماتيماتيك. يعني خصهم يكونوا شادين ليسونس في 4 سنين. اكثر من 4 سنين راه ما مقبولش، يعني الا شديتي ليسونس في 5 سنين راه ما مقبولش. انك تكون شد ليسونس في 4 سنين وقال لك افوار اوبتوني او موان دو مونسيون، انك جايب دو مونسيون في هذوك 4 سنين اللي قريتي، في هذوك لي سيمستر كامل اللي قريتي تكون جايب فيها دو مونسيون. وكاينه ثاني الحاله الثالثه بالنسبه للناس اللي كيقراو في الانسيه، اللي اصلا كانوا كيقراو في الانسيه يكونوا شادين ديبلوم avoir obtenu le diplôme في 4 ans، شادين الدبلوم ديالهم في 4 سنين، avoir obtenu le diplôme avec un moyen général supérieur ou égal de 2، يعني تكون شاده داك الدبلوم ب 12 الفوق. جبتي 10 11 راه ما مقبولش. هادو هما لي كونديسيون ديال الانسيه، كانوا متوفرين فينا هاد لي كونديسيون ندفعوا ليها، ما كانوش بلا ما ندفعوا، يعني بلا ما نعذبوا. واخا انك كان وقع لهم غلط ودزتي في تيست اكري دوسي لي ونجحتي في اللغه، نجحتي عيطوا عليك، راه ملي غيشوفوا الدوسي ديالك تلاقاو ناقص فيك ان كونديسيون، راه اوتوماتيكمون غادي يردوك. حيت واخا انك تقبلتي نجحتي في ليكري راه ما غاديش تقبل، حيت لي كونديسيون اللي حاطين باينين وانت ما درتيش بهذوك لي كونديسيون، مشيتي دفعتي. عندنا لو دوسي دو كانديدا. شنو هما لي بيس خاصنا نجمعوا باش ندفعوا الانسيه كندفعوا لها الدوسي، يعني ندفعوا لها الدوسي فيها الديبو، يعني كتمشي كتحط الدوسي ديالك. واول حاجه راه ماشي ديبو بيرسوني، يعني اي واحد عطيتي ليه دوسي يقدر يدفعوا ليك، ماشي بالضروره انك تمشي انت شخصيا تدفع الدوسي ديالك. حيت كاينين الناس كيجيو من مدن بعاد، كاينين الناس ما ساكنينش في الرباط، يعني يقدر يصيفط الدوسي ديالو مع شي واحد كيقرا في الرباط وكيدفع ليه الدوسي، وإلا دفعتي الدوسي راه كيعطيك واحد الروسي بانك راه دفعتي الدوسي. ولا دفعتو في لا بواط بوستال راه ما كيقبلوه ليكمش. دونك فيت اتونسيون على هاد لوكا، بيدفع تجمعوا الدواسات، اتفقوا نتوما والزملاء اللي غيدفع ليسي يجمع كامل الدوسيات ويمشي يدفعهم تما، يمشي يدفعهم في لينسيه. واول حاجه طالبين لينا واحد لافيش كاينه في لو سيت، كتيليشارجيها في لو سيت وكتعمرها فيها. كاينين فيها جوج وراق، واحده فيها لي زانفورماسيون بيرسونيل، واحده فيها لاكاز ديال لو شوا اللي اختاريتي، يعني لو شوا ديال لي فيليير اللي غادي تدوز فيه، حيت كاينين في السياسه فيليير. وثاني حاجه فوتوكوبي ليغاليزي ديال الباك. وثالث حاجه فوتوكوبي ليغاليزي ديال الدبلوم بالنسبه للناس ليسونس، سواء ليسونس ايكونومي ولا ليسونس سيونس ماتيماتيك. و attestation de réussite pour des années d'études supérieures. هاد لاتيستاسيون بالنسبه للناس اللي مازال ما شدوش ليسونس، يعني الناس اللي مازال كيقراو هاد العام عندهم اس6 ومازال ما شدوش اتيستاسيون دو ريوسيت، يعني مازال ما شدوش اتيستاسيون بانهم راه ناجحين، عندهم الحق يدفعوا كامل الوراق، ولكن هاد الورقه مازال ما شدوهاش. بالنسبه لليسونس اللي مازال ما شدوش اتيستاسيون دو ريوسيت يدفعوها نهار 4 في شهر 7. هذا اخر اجل ديال الدفع لاتيستاسيون دو ريوسيت. و cinquième chose relevé de notes بالنسبة les ingénieries et les analystes de l'INSIA. بالنسبة للناس اللي كانوا كيقراو في الإنسيا اللي بغاو يدفعوا الدوزيام اني يدفعوا الغولفي د نوت. وسادس حاجة لي دو انفلوب تامبري. بالنسبة لجوج أظرفة فيهم تامبر كيحملوا اسم والعنوان، الاسم ديال الكانديدا والنسب والعنوان، حيت هاد الاظرفه كيصيفطوا لكم كونفوكاسيون حتى للدار، يعني لي كونفوكاسيون انكم تجيو دوزو ان تيست اكري. بالنسبه للانسيه راه ما فيهاش لغات، دونك سولمون ان تيست اكري، يعني كدوز ليكري، نجحتي في ليكري راه كتمشي، يعني كتنجح كتدخل تقرا في الانسيه. ما نجحتيش في ليكري راه ما بقاش عندك انك فرصه مازال دوز لغه ولا شي حاجه، حيت لغه ما فيهاش سولمون ان تيست اكري اللي كيدوزو. وسال حاجه لي كانديدا étrangers doivent fournir l'autorisation de l'AMSI l'AMSI se présente en concours. هاد عندك 7 و8 هادو بالنسبه للناس لي ترونجير، يعني الناس اللي ما عندهمش جنسيه مغربيه، الناس اللي كيقراو في الناس اللي عندهم جنسيه من غير ديال المغرب هما اللي خصهم يجيبوا هاد لوتوريزاسيون ولا ليكيفالونس ديال الدبلوم اللي شادين. هادشي حنا 7 و8 ما كيهمناش،
حنا كيهمنا غير من 1 حتى ل6. هادشي هو اللي كيهمنا. وكاينه كاينه تاني واحد الحاجه بالنسبه للكانديدا. عندنا تاسع حاجه لي كانديدا اللي خدامين، يعني الناس اللي خدامين بغاو يدفعوا الجنسيه، سواء خدامين في القطاع العام ولا شبه العام ولا البريفي. هادو كيدفعوا هاد الوراق: attestation de travail, l'autorisation de présence de se présenter au concours. هادو هما اللي كيدفعوا هاد الوراق. بالنسبه للناس اللي كيقراو وصلهم غيكتفيو غير من 1 حتى ل6، هادوك الوراق هما اللي غادي يدفعوا. الماتير اللي خصنا نبريباريو ليهم باش نجحوا في هاد الكونكور. بالنسبه للناس غنهضر لكم على كل فيليا. بالنسبه عندنا 3 فيليا. بالنسبه فيليا ديال اكتواريا اي فينانس، فيليا ايكونومي ستاتيستيك ايكونومي ابليكي، فيليا ستاتيستيك ديموغرافي. هاد 3 فيليا راه كيدوزو نفس الكونكور، يعني ما كيكونش الفرق بيناتهم، نفس الكونكور حيت كيجمعوكم في نفس لاصال وكدوزو نفس الكونكور. نفس الكونكور. دونك الماتير اللي خصكم تبريباريو الناس اللي غيدفعوا لهاد لي 3 فيليا غيبريباريو ستاتيستيك ليكونوميتري، ستاتيستيك ليكونوميتري، الايكونومي ماكرو الميكرو، الماكرو الميكرو، والانفورماتيك. الانفورماتيك غنقول لكم شنو غتبريباريو في الانفورماتيك: الالغوريثم، البروغراماسيون سي و سي بلس، حيت كل مره اش كيحطوا راه ماشي بالضروره العام فايت راه حطوا البروغراماسيون ديال جافا وحطوا البروغراماسيون ديال سي بلس. يعني كل مره اش كيحطوا، يعني ماشي بالضروره غيحطوا لكم نتوما يحطوا لكم هذيك جافا ولا يحطوا لكم البروغراماسيون يحطوا لكم البروغراماسيون ديال سي، حيت كل مره اش كيحطوا لكم. وهاد لافورماتيك الناس ديال الايكونومي راه ما قاريينهاش، قاريين غير لافورماتيك دو باز، ما قاريينش لافورماتيك دو جيستيون. هاد لافورماتيك سيونس مات الناس سيونس مات اللي قاريينها. دونك هنا دايرين لكم واحد ليغاليتي اونطر لي سيونس ايكونومي اي سيونس مات. الناس سيونس مات راه قاريين لافورماتيك وقاريين لو ريشيرش اوبيراسيونيل وقاريين المات، ولكن ما قارينش المواد ديال ليكونومي. والمواد والناس ديال ايكونومي صحاب ليسونس ايكونومي قاريين المواد ديال ليكونومي، ولكن ما قارينش المواد ديال سيونس مات. يعني هذيك لافورماتيك وهذيك الغوشيرش ما قاريينهاش، واخا كاينين صحاب ليكونومي راه قاريين غوشيرش اوبيراسيونيل، صحاب الجيستيون راه قاريينها. المهم على اي حال، بالنسبه هاد الماتير هما اللي خصكم تبريباريو ليهم مزيان. الناس اللي بغاو يخدموا راه الكويفيسيون شنو هو الفرق بين هاد 3 فيليير ولي دي فيليير الاخرين. بالنسبه عندكم غير لا ديفيرونس غير في الكويفيسيون. عندنا ستاتيستيك المعامل ديالها 3، ليكونومي المعامل ديالها 3، لافورماتيك الغوشيرش اوبيراسيونيل المعامل ديالهم 2. هادو هما الماتير. بريباريتي هاد الماتير اللي قلت لكم راه غادي نجحوا في الكونكور. ما بريباريتوش هاد الماتير راه بطبيعه الحال ما غاديش تنجحوا. والامتحان ديال الانصير راه كيكون صعيب، يعني قاصح بمعنى الكلمه، ولكن داكشي كيكون في متناول الجميع. يعني بريباريتي راه غتجاوب، ما بريباريتيش راه ما غاديش تجاوب. المهم هاد المواد هما اللي خصك تبريباري بالنسبه للفيليير لي 3 فيليير اللي قلت لكم: الفيليير ديال ستاتيستيك ايكونومي ابليكي، فيليير ديال ستاتيستيك ديموغرافي، فيليير ديال اكتواريا اي فينانس. هادو هما لي ماتير خصكم هاد لي فيليير هما اللي خصهم يبريباريو هاد لي ماتير. غنجيو لا فيليير الثاني، هادوك لي فيليير الثانيين ديال الريشيرش اوبيراسيونيل اي ليد على ديسيزيون، والفيليير ديال لافورماتيك. هادو عندهم واحد الماتير زايده على لي فيليير لي 3 فيليير الاولين. عندهم كيدوزو ستاتيستيك وكيدوزو الميكرو الماكرو وكيدوزو الريشيرش اوبيراسيونيل وكيدوزو لافورماتيك عندهم تاهما جافا الالغوريثم، عندهم بروغراماسيون سي وعندهم بروغراماسيون سي بلس. هادو هما اللي عندهم. وعندهم ماتيماتيك. الماتيماتيك كيدوزو بالنسبه لي بروف غنقول لكم لي بروف. ستاتيستيك كدوزها براتيك، يعني كيعطيكم دي كيستيون الحساب، يعني براتيك كيعطيكم غير الحساب. ليكونومي كيكونوا دي كيستيون دي كور، يعني كيستيون ديريكت و كيستيون دو ريفليكسيون، يعني دي كيستيون بعض المرات كيعطيكم دي كيستيون ديسيرتاسيون هكا. حيت كل عام كيتبدل البروغرام ديال الانسيه، البروغرام كيفاش كتحط ليكزام. بالنسبه للانفورماتيك كتحط براتيك. بالنسبه للغوشاش اوبيراسيون كتحط سو فورم كو سي ام. كو سي ام يعني ماشي سيستيم كنديان، يعني كتحط لكم سو فورم كو سي ام، ولكن فيت اتونسيون الغوشاش اوبيراسيون كتحطوا دي كيستيون بييجي، يعني رد البال
وخدم جميع لي ماتيغ ديال الغوشاش اوبيراسيونيل، لي ماتيغ اللي فيهم لي بياج. يعني هو راه كي بحال في طابلو ديال بيفو، راه ماشي كيجي كيقول لك حسبي لي الطابلو الاول ولا الطابلو الثاني، اوتوماتيكمون هما كيعطوك الطابلو الاخر وكيحيدوا لك شحال من حاجه، كيخويو عليك، كيحطوا لك غير لي موكلي وانت خصك تجبد الطابلو الاول. هذا في هذا غير اكزومبل عطيت ليكم. بالنسبه للماتيماتيك، الماتيماتيك غتراجعوا البروبابيليتي، ليشانتيوناج، لا بروسيسوس ستوكاستيك. هاد 3 ماتيغ هما اللي غتراجعوا في المات. هاد 3 ماتيغ خدموهم وهما عندك غوشيرش والماتيماتيك راه كيتحطوا سو فورم كو سي ام. صافي هادشي. ما الماتيغ الاخرين كيتحطوا كاملهم براتيك. هاد جوج ماتيغ هما اللي كيتحطوا سو فورم كو سي ام. شنو هو الفرق بينهم الفيليار الاخرين؟ الفرق بيناتهم غير في لا كويفيسيون. عندك لي فيليار ديال ريشيرش اوبيراسيونيل اي ليد ا لي ديسيزيون، وفيليار ديال لافورماتيك عندهم ليكونومي معامل ديالو 2، معامل ديال ريشيرش اوبيراسيونيل معامل ديالو 3، الماتيماتيك واللافورماتيك معامل ديالهم 3. يعني هادو راه كيدوزو نفس الكونكور، غير الفرق في المعاملات. بالنسبة لدات ليميت دو ديبو دو دوسي لو جودي 21 جوان، يعني اخر دات ديال دفع الدوسي نهار 21 في شهر 6. وبالنسبة لي كونفوكاسيون، يعني في لا ليست الناس اللي تقبلوا يدوزوا الكونكور، راه تكون لا ليست في لو سيت ديال الانسيا. يعني كتخرج تقريبا في شهر 7 قبل الكونكور، تقريبا قبل الكونكور بشي سيمانه كتخرج لا ليست ديال بري سيليكسيون. كي يا يصيفطوا لك كونفوكاسيون، راه كيصيفطوا لكم كونفوكاسيون تاع الدار، و لا ليست راه كتحط في لو سيت. هادشي اللي كاين. وبالنسبه للناس، راه اخر اجل ديال الدفع ديال لاتيستاسيون، الناس اللي مازال ما خرجت لهم لاتيستاسيون، اخر اجل هو لو جودي 4 جويي. يعني عندهم حتى لو جودي 4 جويي يدفعوا لاتيستاسيون. غير الورقه ديال لاتيستاسيون ماشي تفهمها انك تدفع الدوسي ديالك خصو تدفع نهار 21 جوان. غير هذيك الورقه ديال لاتيستاسيون بانك راه ناجح في اي 6، ما غاديش تدفع حتى نهار 4 في شهر 7. وقالوا لك توت لي دوسي انكومبلي، يعني راه اوتوماتيكمون يتيروجيتي، يعني راه يعني ما كدوزش الكونكور. اي ورقه ناقصك راه ما غاديش تجي دوز كونكور. نتمنى يعجبكم لا فيديو. بالنسبه للناس اللي بغاو يخدموا لي زيكزامبل ديال لي كونكور ديال الانسيه، يخليو لي جيميل ديالهم في الكومونتير، وانا غادي نصيفط لكم توت لي زيكزامبل ديال لي زيكزامان. يعني لي زيكزامان ديال الاعوام الفايته كاملين راه غادي نصيفطهم لكم باغ جيميل. غير ما تنساوش ديروا لي الجيميل ديالكم في الكومونتير. انايا راه غادي نصيفط لكم الامتحانات كاملين، وهذوك الامتحانات اللي غادي نصيفط لكم الا خدمتوهم راه غادي تقبلوا 100% في الانسيه. الا ما خدمتوهمش راه ما غاديش تقبلوا. يعني نفس اللي الا خدمتي لي زيكزامان ديال الانسيه راه نفسهم كيتحطوا، يعني ماشي شي حاجه، نفس لي كيسيون كيتعاودوا، يعني غير الارقام هما اللي كيتبدلوا. وهادشي اللي كاين. نتمنى يكون الفيديو يعجبكم. ما تنساوش ديروا لي اشتراك واللايك الا عجبكم لا فيديو، والله يوفقكم كاملين ان شاء الله.